السعال المزمن الأسباب الأولى يعني الحساسية هي الشائعة. أوكي. الحساسية دونك الربو يعني لازم. الحساسية نقدروا نقولوا تكون موسمية؟ كاين اللي عندهم موسمية وكاين اللي عندهم طول السنة. أوكي. مي الحساسية اون جينيرال الحساسية الموسمية تكون في الأنف. هذا وقتها. ولا في الأنف ولا في العينين لي كونجونكتيفيت ولا لي غينيت. بصح الربو اون جينيرال سي طيله السنه هو التهاب يقيس لا برونش طيله السنه. وشنو كاين مواسم اللي يمرض فيهم هذاك الانسان اكثر مي هو سي توت لاني. دونك السبه الاولى هي الضيقه. الوغ وليدك راهو يسال سعله يعني ما ضاقتش باسكو نقولوا الضيقه حنا ضيقه اسم يعني شعبي تاعنا تاع الجزائريين هي الشائعه هي الربو. كي نقولوا الضيقه معناتها ضاقت فيه النفس صح ماشي بالضروره بعض الاحيان سعله برك. بصح الطبيب نهار يحط السماعه راح يسمع هذيك الصفير لي سيبيلون اللي يقولوا لنا باللي القصبه الهوائيه اي تقلصت. دونك هنا رانا في ربو بصح ما دارلوش مشكل في التنفس سعال برك. دونك يفو با باناليزي يعني انا هنا لو ميساج نقول لا مامون الحق وليدك سعال مزمن معناتها الحق شهر هو يسعل يا لو كان سعله ماشي قبيحه وماشي مرافقتها اعراض اخرى لازم استشاره الطبيب. الشتاء والبرد يقدر يكون سبب كي يتشمخ تحت المطر. سي سافا بروفوكي هنا في الاسباب. دونك عندنا السبب الاول هو الربو داكور. مي عندنا حاجه اللي نقولوا لها ليبر رياكتيفيتي برونشيك سيتادير لانفون مرض اون غريب مرض اون انفيكسيون فيرال. الفيروس هذاك برا راح بصح خلى موراه لا برونش حساسه. خلى معاه كل حاجه تشبه للربو. خلى لاطراس دونك لا برونش ولات شغل على سبه. دونك سي دي زونفون يمرضوا غريب يبرم لا غريب وتقعد له هذيك السعله الصامته اللي ما حبتش تروح. هنا كيف فيها واش لازم نديروا باش تروح. مي هذا ماشي ضيقه باسكو هذا مور لي فيروس يقدر لونفون يقعد يسعل شهرين ثلاثه ومن بعد تروح. هنا رانا نحكيو على السعله بكل انواعها اللي فيها مخاط واللي ما فيهاش كلش كاع السعال. هنا رانا نهضروا على الاسباب ما راناش نهضروا هو دوك كي نهضروا على الاسباب ومن بعد كي نقولوا كيفاش تشبه كيف نسقسيو على لاتو كيفاش دايره اللي باش نبدا نخمم اسكو هذا السبب هذا ولا هذا ولا هذا. حنا الاسباب متعدده بصح حنا نهضروا على لي بلو فريكونت. قلنا الحساسيه الربو ولا الحساسيه اللي تجي هذاك اللي خلاها لنا الفيروس. الحاجه الاخرى اللي ما تنساوهاش الارتجاع المريئي لو غوفلو غاسترو اوزوفاجيا. وهذا لو غوفلو اللي يكون الاكل يطلع من المعده ويلحق لك حتى لهنا ويدغدغك ويسعلك. اوكي يقدر يكون حنا الارتجاع هذاك الغوفلو لي مامون كامل يعرفوه عند لي بيبي. عاد تقول لي عنده غوفلو هذاك اللي يقعد يجلس نعرفوه الغوفلو عند لي بيبي. صح ما على بالهمش باللي يقدر هذا الغوفلو يكون مام عند نونفون كبير ويسبب سعال مام عند لي زادولت مام واحد كبير وي معناتها ما يلحقش هذاك الانسان حتى يتقيا باسكو الاكل ما يلحقلوش حتى لفمو لحق حتى له دغدغو سعلو. دونك سا بو اتر ارتجاع مريئي مخبي. وحنا نحسبوا حاجه دخلت من برا هي اللي تخلي لنا هذيك الحكه هذه. دي فوا جاتك تجي من الداخل تجيك من الداخل من الاستوما. وي الوغ كاين ثاني بعض لي ميكروب اللي ما يبانوش بالعين المجرده ما يروحوش تمتم صامتين. من بينهم السعال الديكي لا كوكلوش. بعض الاحيان لونفون كي يمرضها لا كوكلوش ما يديرش زعما حمى كبيره ولا يدير سعله اون جينيرال قد ما يكون البيبي لا كوكلوش درناها موضوعه قد ما يكونوا صغار قد ما لو تابلو اي بارلون.